سلام اخوان، سلام الاخوات، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لهذا ال rideau راه تاع الدمعه، هذا ال rideau راه معروف، حاجة مزيانه، الثوب ديالو راه غليظ، ما تيدخلش الشمس وما تيتحببش، شي حاجة راه زوينة. وال pack راه فيه جوج القطع. بالنسبة للثمن دايرة 150 درهم، كنا تنبيعوه 170 درهم، دابا دايرين فيه ال solde باش نبيعو اكبر عدد تاع المبيعات، دايرين ليه 150 درهم، كنا تنبيعوه 170، دابا 150 درهم، و50 درهم التوصيل، تيبقى بالتوصيل ب200 درهم. فين ما كنتي في المغرب تتشد سلعتك عاد خلص الدفع عند الاستلام. كنتي في مراكش راه 20 درهم التوصيل، غادي يطيح عليك 170 درهم بالتوصيل. كنتي خارج مراكش راه 200 درهم بالتوصيل، الثمن ديالو 150 درهم. ال pack راه فيه جوج القطع، والعبار تاعهم 42 على 82 في القطع بجوج. الثوب ديالو ما تيدخلش الشمس والثوب ما تيتحببش، حاجة مزيانه، تيليق للشرجه، بيت النعاس. المهم اللي بغى شي حاجة صيفط ليا في الواتساب 06 09 26 06. اللي بغى الجملة يصيفط ليا الجملة، راه ابتداء من 10 البياسات. اللي بغى الجملة يصيفط ليا في الواتساب، وراه دا الاستلام، تتشد سلعتك عاد خلص.